كيشاهدوني دابا حاليا. حنا راه كاينين في la fin ديال الحدود بيننا وبين البوليزاريو غير 3 كيلومتر، بيننا وبين البويزان 3 كيلومتر، واقفين 24 ساعة على 24 ساعة عاسين هذا المغرب باش ما يدخلش ليه شي حد، ودافعين على الارض ديالنا وبلادنا. علاش؟ باش بلادنا ما نزيد لقدام، ولا الشفاره اللي عندنا حنا ما خلاوش هذه البلاد هذه تزيد لقدام. كلشي كيشوف على المصالح الشخصية ديالو، وناس العسكر اللي كيوقف 24 ساعة على 24 ساعة. ما تصونيوش ليا، الله يتوب عليكم، اللي كيعرفني ما يصونيش ليا، ما يصونيوش ليا حتى نسمى نكمل هذا الفيديو، ديك الساعة صونيو ليا. ما تطلعوش معايا ال live، حتى واحد ما يبارطاجي معايا باش يطلع ويهضر معايا par vidéo. ما باغيش نجيب حتى شي واحد، ما باغي حتى شي واحد يدير معايا، يمشي معايا يضرب معايا المنتيل، ويولي يطلع وهبط ولونكيطات ويزيد يطلع. هذا ال message ليكم مولاي الشعب. انا راه ما عنديش مع النظام الديكتاتوري، انا ما كنعرفش انا كاع الدولة هادي كيفاش دايرة كاع. انا راه خدام بحال ما عرفتش مع من خدام، انا حاسب راسي انا خدام مع ارهاب، خدامش في دولة مستقلة بالجيش ديالها بكلشي. علاش؟ لان هاد العيشة اللي عايشين فيها. انا نزيد نخلي اللي يلاه دخل معنا واللي يلاه كيستمع لينا، انا نعطيكم exemple غير في هاد البلاصة اللي انا جالس فيها، غير exemple، غير exemple هي هادي. هانتوما هادي هي الدار فين ساكنين. نهار تجي الشتا، نهار يهبط علينا هادشي كامل، هانت نهار تجي الشتا، نهار يهبط علينا هادشي كامل. ها هانتوما، هانتوما، ها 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 العسكر، ها ال train، ها هو، هذا هو ال train ديال l'armée ديال الدولة المغربية، هذا هو المغرب، هذا هو العسكر. هانتوما ها ها هذا هو المغرب، هذا هو المغرب، هذا هو العسكر اللي باقي العسكر. ها بلا ما نخرجوا برا، ها ها في ساكنين. ها هانتوما عاي تهبط هادشي كلشي، هادشي مشى. ها تجي الشتا، تجي الشتا، غير تجي الشتا يهبط علينا هادشي كامل، مشينا حنا فيها. غير تجي الشتا كلشي هادشي مشى، غير تهبط علينا الشتا هنا كلشي مشى. بلا ما نزيد نخرج لبرا ونوري لكم.